صباح الخير وصباح الرزق وصباح النور. جمعه مباركة البنات. في هذا الفيديو غنبارطاجي معكم صباحي كيفاش كيدوز. المهم الصباح اللي كيدوز عندي كل نهار، كل نهار نفس الصباح. اول حاجة كنديرها البنات ملي كنفيق هي كنوجد الفطور لوليداتي، lunch box، الفطور اللي غيديو معاهم المدرسه، لانهم ما كيفطروش في الدار، كيفطروا في المدرسة مع ديك جوايه 10 هكا كيفطروا التلاميذ كاملين مجموعين. فخديت البانينو، خديت الخبز بحال هكا، الخبز اللي كيكون رطب، درت فيه الفرماج ودرت فيه شرائح الديك المدخن. كيقولوا لي الديك، ما عرفتش la dinde ولا ما عرفتش كتقولوا لي la dinde fumée، ما عرفتش اختي اش كيتقال بالعربيه. المهم حنا كنقولوا tacchino. درت ليهم formaggio e tacchino، هاد الديك المدخن ولا ال tacchino. المهم راه غتلقاوه عند الجزار. البنات اللي في اوروبا كيقولوا لي فين كتلقاي حلال، راه عند الجزار المغربي اختي يتشاير. بغيتي العبار كيعطيك العبار، ولا بغيتي اللي كيكون déjà في هكا مغلف كيعطيه لك، كيكون déjà جاهز. ومن بعد اختي كندير ليهم بيموات، مهم على حسب المتوفر في الدار. درت ليهم اوريو هنايا، وجدت ليهم ال lunch box ات ديالهم. الغدا راه كيجيو يتغداو في الدار، غير الفطور اللي كيفطروا في المدرسه. كيف ما كيبان لكم وجدنا. ودابا اختي جات وقت البوراتا اللي هما قراعي الماء. so كنعمر ليهم القراعي هكا حيت ما كنبغيهمش يشربوا ما الروبيني. ما الروبيني هنايا خصوصا في المنطقة اللي ساكنة فيها انا ما مزيانش، كيدير الله يستر الحجر في الكلاوي، كيقولوا لنا حتى الاطباء وكل شيء، يعني ما مزيانش. ضروري كل نهار كنعمر لهم قريعاتهم هكا، حيت كاينين الوليدات اللي كيشربوا ماء المدرسه، ولكن اختي انا لا، كنخاف. so كنعمر لهم قريعاتهم هكا les borracce d'acqua باش كيديوهم معاهم باش يبقى قلبي هاني. هذه هنايا راه طيحتك غنهرسها. ومن بعد اختي كنفيقهم باش هما كيبداو يلبسوا حوايجهم، وانا كندخل الحمام دغيا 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 باش كندير skin care ديالي. المهم اول حاجة كنغسل وجهي بهذا الغسول ديال الرغوه هذا على حساب الحبوب، لانه ناض فيا الحبوب هاد الايام الثاني، ما عرفتش مالي. المهم ناضوا فيا شي حبات، المهم درت ليهم هذا فن البنات، خطير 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 خطير، ما فيه لا ريحه، ما فيه لا سيليكون، ما فيه لا والو، يعني ما مضرش بالصحة وكيكرم الحبوب، عرفتي خطير الحبوب. so كنغسل وجهي مزيان كيف ما كيبان لكم هكا، فرك يا فرك، فرك يا فرك، فرك يا فرك. ضروري ما تغسلوا البنات وجهكم بالغسول اللي مولفين عليه. المهم ملي كنشلل وجهي وكيبقى باقي فازك كيف ما كيبان لكم كيتقطر، كنعاود ندير هاد الغسول من La Mer. هذا حتى هو زويون specialmente per la pelle secca، الناس اللي عندهم البشرة ناشفة بزاف. وهذا البنات كيحيد les points noirs، كيرطب البشره، هو راه غسول mais كيرطب البشرة وكينقص من المسام. المسام عرفتي بحال عمرهم كانوا، وعاد كيحد من التجاعيد البنات. خطير خطير هذا ديال La Mer. هو راه فيه غير بزيقه، ولكن جد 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 غالي. ولكن اش غنديرو، الصراحة الحاجة اللي كتوالف ليا عليها البشرة ديالي، واخا كيف ما كان الحال كناخذها، لانه sinon ما عنديش البديل. المهم كنغسل به هو ثاني حاجه، ومن بعد كنشف وجهي وكندير l'écran. شوفوا ملي كتغسلي بيه كيخلي لك البشرة ديالك رطبه رطبه رطبه. المهم من بعد كندير l'écran. l'écran ديالي راه هي فيشي البنات، protezione 50، ديك الليمونيه راه كتلقاوها في اي pharmacie. كنديرها ولكن كنقوي منها. علاش؟ لانه بديت البنات التقشير، بديت التقشير. so كنقشر في الليل ماشي بال glycolic acid ولكن ب peeling solution، بديت بالتقشير العميق. so ملي كنفيق ضروري ما كنطلي راسي ب l'écran، ضروري ضروري، واحد الطبقة جد جد كبيرة من l'écran. المهم من بعد ما كنبلانديها مزيان كندمجها في وجهي، كندير اختي شوية ديال ال correttore باش نقصو شوية من الهالات السوداء، وشوية ديال البلاش، راه نقطة جد كافيه. هذا راه كيفضح. وليت كندير حيت كندير بزاف كيجي معيق كنبان من الطيارة. so وليت كندير شويه، عرفتي دابا هانتوما انا غندمجو غيبان لكم. المهم درت شوية حدا عينيا، كيف ما ولا اختي دابا ال style الجديد ديال البلاشات. في الاول كان كيدار في الحناك، دابا ولا كيدار في العظمة فوق العينين، تحت من العينين وما كيقولوا ليها. المهم كنحاولوا اختي نتماشاو مع الموضه. دابا كندمج فيه. المهم غيبان لكم الشكل النهائي، راه كيجي غزال البنات وكيجي naturale، كيجي هكا ما كيبانش معيق، كيبان طبيعي بحال مزنكه من عند الله. وصراحة ما رخيص ما غاليش، يعني هذا ال dupes ديال Rare Beauty. الا كانوا كيعجبوك المنتجات ديال Rare Beauty هذا راه ال dupes ديالو. شوفوا شوفوا الزنيقه اللي كيعطي من عند الله. دابا جي اختي وقت الشعر، الشعر اللي سطاني هاد العام خرجت عليه وندمت، خرجت عليه واحد الخرجه ما يعلم بها غير الله. المهم دابا راه كنداوي فيه وما بقيتش غادي نصوبو. المهم غيبان لكم الشكل النهائي. ما بقيتش غادي نصاوبو. ودابا في هذه اللحظة راني كنفكر اش غندير ليه ما غندير ليه، شنو غندير ليه ما غندير ليه. المهم غتشوفوا راه درت ليه واحد المشطه وحيدته، وعاود درت مشطه اخرى وعاود حيدته وعاود ضفرته. المهم انا وشعري قصة حب لا تنتهي صراحه. شعري خرج ليا في عودي هذا العام، ولكن ماشي مشكل، كله فداء الدواء. دابا المشكلة اش كنفكر كنقول مما راه كداويه وكتضاربيه وما كتبقايش تصاوبيه وكتصبري عليه وطا طا طا طا، وفي الاخر ثاني ملي غيداوى وغيتقاد وغيتزيان غترجعي تصاوبيه. هو هي ما هي بحال كتكبي الماء في الرملة. ولكن كنقول لا، ما نبقاش نصاوبو، غنحافظ عليه. المهم هنا راه جمعت شعري شفنجه وما عجبنيش الحال، ما عجبنيش الحال، غنعاود ندير شفنجه اخرى. المهم جمعنا شفنجه وخرجنا اختي القصات وقلنا غنربطوهم من اللور، فيكسيناهم بهاد السبراي اللي فيه vitamine D وما فيه لا سيليكون لا والو لا شي حاجة مضرة بالشعر، ما كيطيحش الشعر هذا بصفة نهائية، زوين من نيفيا. صافي فيكسينا اختي الشناتيف وال baby hair اللي ولا كيطلع ليا بحال لانطيرات بحال عباد الشمس كيف ما كيبان لكم اختي. كنرش وكنقول ما رشيتش على حسب دوك الشناتف اللي كيطلعوا ليا. المهم كنفيكسي مزيان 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 غير بايديا هكا، ملي كندير سبراي كنطبطب هكا غير بايديا، كنجبد شعري. وهاد القصة اللي حيراني غيبان لكم كي غندير ليها. عرفتي فكرتني فيا ما الصغر ملي كنت كنقرا في الابتدائي، كنت ديما كندير هاد المشطه، كندير الفرقة من الوسط وكنطلع شعري، كندير الفرقة من الوسط وكنجمع شعري بحال هكا. كانت ماما ديما كتغوت عليا عليها، كتقول لي ضروري من ديك l'autoroute في الوسط تجمعي شعرك كله، ضروري من ديك l'autoroute. ولكن ماشي مشكل. المهم جمعنا شعرنا هكا، ولكن غتشوفوا في الاخر ما يعجبنيش غنعاود نبدلها. المهم طلعنا هاد القصة. عرفتي هاد القصة هاد المشطه اللي كيديروا زعما الموديلات بين حديد وما عرفتش شكون اخر، كتبان فيهم زويونين. انا ملي كنديرها كيبان وجهي كالبيضه، ها بيضة محطوطة، ما كتجينيش هاد التسنطيحه، ما كتجينيش. المهم كنحاول نقنع في راسي وكنضحك وكنقول يا جمالي يا جمالي، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. ولكن كيف ما كيبان لكم حليناها وضفرنا الشعر، ضفرنا الشعر، درت واحد الضفره معوقه. دابا اختي شاده الطريق راجعه للدار. المهم شوفوا الجو حالته حالته. اليوم انا كان خاصني نمشي للمدرسة وما منكت صراحة الله ما مشيتش، لانه عندي واحد rendez-vous خاصني نمشي ليه من بعد. المهم ملي جيت للدار اختي اول حاجة كرشي كتحرقني، قلت غنفطر فطور جميل. درت لي اختي البانكيك بيضة. ايوا اختي هنايا قلت القرة عيني اليوم غندير لك فطور جميل جميل ورومانسي، كاينه غير انا وياك في الدار، زيد اخويا ندير لك فطور زوين. المهم درت البانكيك البنات، البانكيك درتو جوج انواع، بال banane والقرفه وبالشوكولات pepite di cioccolato نوتيلا. وهذا ما كان. المهم هذا كان هو الروتين ديال صباحي، لانه من بعد هذا المقطع سوف ينتهي الفيديو، لانه ما قدرتش نكمل لكم، sinon غيجي الفيديو فيه سوايع وسوايع وسوايع وغتملوا. بارطاجيت معكم الصباح، قولوا لي وخلوا لي في الكومونتيرات واش بغيتوني نبارطاجي معكم ما تبقى من اليوم، لانه خاصني نداوي شعري. المهم غندير دواء شعري وداك الشيء، غندير الوصفات والخلطات والحركات. المهم قولوا لي في الكومونتيرات واش بغيتوني نبارطاجي معكم الكماله ديال النهار ولا لا. وهذا ما كان. بالنسبة للمقادير ديال البانكيك، كتحتاجي بيضة، كتحتاجي كاس الحليب، كتحتاجي كاس الدقيق، كتحتاجي قبصه الملح، كتحتاجي قبصه السكر السنيده، وكتحتاجي نص خمارة، وكتحتاجي معلقه كبيرة تقريبا ديال الزيت. وكتخلطي اختي كلشي، كتخلطي كلشي وصافي القوام جاهز، يعني راه ما كياخذش منك 2 دقائق كيف ما كيبان لكم. المهم البنات قيدوا المقادير وكيجيو غزالين وكيجيو خفاف. المهم هنا راجلي كيعطيني في الزقيق، كيقول لي خلطي خلطي على قلبي. عرفتي هاد البنات هاد البانكيك غير جربوه صراحه، عرفتي راه كيجي زويون وخفيف. ديروه ليكم، ديروه لوليداتكم، ديروه لراجلكم، راه عرفتي راه غتحماقوا عليه، ساهل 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 ساهل. مهم الدقيق، نصيحة اللي غنعطيكم، الدقيق ضروري خاصكم تغربلوه باش ما كيجيكمش كويرات كويرات، ما كيحببش ليكم في الخليط. الا حبب ليكم ما كيجيش البانكيك زوين، كيجي معجن. الحاجة الوحيدة اللي ننصحكم بها، الدقيق ضروري ما تغربلوه، ضروري ما تغربلوه. ولو وصلتي لهنا الزينة الكبيده الغزالة الفنه، ما تبخليش على اختك ب abonner وب j'aime الفيديو و commentaire زوين بحالك الكبيده، commentaire يكون فنيون فنيون بحالك. المهم هنايا ساليت، بديت كنطيب اختي. شتي القوام كي كيجي عاقد، ما كيجيش. سائل، كيجي عاقد. المهم هنايا اختي درنا اول طبقه، ومن بعد كيف ما كيبان لكم غندير اختي طبقه البنان، ونعاود ندرجها شوية ثاني بالطبقه ديال الخليط. وهذا ما كان عرفتي. وملي كطيبيهم وتسالي دردري عليهم القرفه، راه كيجيو البنات ما تشبعيش منهم، خصوصا هادو ديال البنان دردري عليهم القرفه كيجيو واعرين. راه كاين واحد النوع اللي كيطحن البنانه وكيديرها مع الخليط، انا ما كتعجبنيش، انا كيعجبني هكا ناكلو طروفه، مع كيجي بنين يا اختي، وكيجي هكا juicy، كيجي غزال غزال غزال. وهادو ما كان، نتمنى يكون اختي هاد ال vlog ولا mini vlog ولا ما عرفتش كتقولوا ليه عجبكم. خليو ليا في الكومونتيرات الراي ديالكم، وقولوا لي واش بغيتوني نكمل معكم النهار ولا ما نكملوش، نشارك معكم وصفاتي ولا ما نشاركهمش. عطيوني الراي ديالكم وشجعوني شجعوني. هاد الايامات راني ما عرفتش مالي، ما بقاش عندي الكان ندير والو. هذا ما كان، بوسه، نهاركم مبروك، جمعه مبارك.